السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكونوا ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا نشارك معكم هذه الحلوه هذه اللي كتجي سهله وزوينه في نفس الوقت وبنينه لذيذه لواحد الدرجه ما تصوروش. الا قلت لكم بالفعل لذيذه راه لذيذه، فكنتمنى لكم تجربوها وتردوا عليا. وهنايا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي يعني من المغرب وخارج المغرب، وكنقول لكم اخواني اخواتي ما تنسونيش من التعليقات ديالكم ولايك ديالكم، وكنتمنى لكم فرجه ممتعه. ودابا ان شاء الله غادي ندوزو مع الطريقه ديال هاد الحلوه هذه. هنايا عندي شويه ديال الملحه، 3 المعالق كبار ديال الزيت، عندي 120 غرام ديال السكر، 4 البيضات، وهنايا عندي 160 غرام ديال النشا اي مايزينا، وعندي 40 غرام ديال الدقيق، وعندي هذه بودره الفاني، وعندي 5 غرام ديال الخميره. انا اول حاجه غادي نغربل ديك النشا هو والدقيق، 160 غرام ديال النشا و40 غرام ديال الدقيق. هنا فاحت ناخذ الاناء وغادي ندير فيه 4 البيضات، يعني هنا كنديروا وحده بوحده باش كنشوفوا كلا تكون خاسره ولا شي حاجه باش ما تخسرش لنا داك البيض الاخر. هنا غادي نبدا نطرب. بالنسبه هنا للطرب فانا هنا غادي نديرو يعني على السرعه الاولى، وهنا غادي نضيف شويه الملحه وغادي نخدم واحد شويه، ومن بعد غنبقى نزيد السرعه شويه بشويه. يعني انا كنخدم وكنعاود نزيد، كنخدم وكنعاود نزيد، كنخدم وكنعاود نزيد حتى كندير اخر سرعه كاين عندي في هذا الدراب هذا. المهم اللي ما عندوش راه اللي عنده العجانه بطبيعه الحال راه غيدير العجانه، وهكا اللي ما عندوش راه شويه يعني الله يسهل عليه، لانه حيت هكا ضروري، حيت صعيب شويه باش يطلع بليد، شويه صعيب يعني خاصو الجهد يكون شويه الجهد مزيان. انا غادي نضيف 120 غرام ديال السكر اي سنيده، غادي نضيفها غير شويه بشويه. هنا غادي نبقى نخلط مزيان حتى غادي يضاعف الحجم ديالو، وفي نفس الوقت غادي يولي اللون ديالو ابيض، يعني يتبدل اللون ديالو. انا هنا راني سرعت الفيديو، مسرعه على الفيديو، يعني راح خدا ليا وقت باش بقيت كنطرف فيه، فداكشي علاش اختصرت شويه وحاولت انني هذا نقص منه. هنايا غادي نضيف 3 المعالق كبار ديال الزيت، انا كما كتشوفوا كنضيف الزيت غير شويه بشويه باش كنضيفها. انا غادي زدت 4 معالق ديال بودر فاني، يعني البودره ديال الفاني، واللي ما عندوش يدير ساشي ديال الفاني. صافي هنا من بعد ما صافيت هذا سميتو طلع ليا داك البيض، يعني هكا ضاعف الحجم ديالو. انا غادي نبدا نزيد داك مايزينا ولا النشا هي والدقيق، غادي نزيدهم غير بشويه بشويه ومن هنا من التحت للفوق كما كتشوفوا، تنخلط غير بشويه. فانا غادي نعاود نزرب لا فيديو، ولكن نتوما ما تزربوش لانه هكا الا بغيتوها تصدق معكم. راه انا راه كنخدمها غير بشويه باش كنخدمها، ما كنحاولش انني نزرب باش هكا البيض ما يتكسرش هذاك البيض. صافي كنبقاو نزيدو شويه وتنحركو، كنزيدو الطحين شويه وتنحركو، وفي نفس الوقت باش حتى الطحين هكا ما يتكور لا والو ويجي ساهل. واحد خصو غير هذا ياخذ وقيته هكا الوقت باش يخلط. انا هنا راني مسرعه على فيديو. انا غادي نزيد الخميره، 5 غرام ديال الخميره غادي نزيدها. صافي هنا غادي نبقى نخلط حتى غنكمل داك الدقيق. والمهم غادي نخلط داكشي تيتخلط ليا الخليط مزيان.
وانا كنحاول انني نجمعوا دوك الجناب باش هكا يتخلط لنا مزيان حتى هما باش ما يبقاش فيهم الدقيق تما لاصق فيهم. صافي من بعد هنا ما تخلطات فهنا غادي ناخذ المول. هذا المول هذا القطر ديالو 22 سنتيم. صافي هنا من بعد راه كما كتشوفوا انا دهنته ومن بعد لصقت له داك الورق ديال الطبخ. صافي غادي ندخلها للفران. هنا الفران بالنسبه للفران انا راه يعني هنا راه كل واحد على حسب الفران. بالنسبه للفران انا دخلت غير في الفران عادي، خليته سخن مزيان ونقصت عليه وخليته دات لي 40 دقيقه، يعني باش عطاتني هاد اللون 40 دقيقه اللي دات ليا. وهنا على حسب اللي عنده الفران ديال الدور بطبيعه الحال غيدير الفران على 180 درجه. فهنا ملي غتوصل ديك 30 دقيقه بواحد راه غتبان ليه الا بانت لي طابت راه هي هذيك. هنا من بعد ما طابت فكما كتشوفوا على هذا الشكل هذا فانا غادي نغطيها وغادي نخليها حتى للغد ليه. صافي هنا من بعد ما باست ليا هكا يعني خليتها بايته ليا كامله فهنا غادي نقطعها على 3 ديال الطبقات. غادي نقطعها. هنايا درت 2 وراق ديال الجيلاتين رقدتهم في الماء بارد. خديت انا شويه ديال الكريمه زدت لها واحد تقريبا 60 غرام ديال شوكولا غيش يعني بيضه، وغادي نزيد ليها داك الجيلاتين مع حتى باقا سخونه باش تذوب ليا في هذيك السخونيه ديال ديك الكريمه. هنا الكريمه درت نص كاس ديال الكريمه اللي درت. هنايا عندي 400 غرام ديال الكريمه بارده يعني خليتها بارده مزيان. غادي نخدمها مزيان هكا حتى تطلع. انا هنا راني مزربه ثاني لا فيديو هنايا لحقاش حيت طلع الفيديو راه طويل بزاف. انا غادي نزيد نص معلقه ديال بودر فاني. هنا غادي نزيد من بعد ما طلعت شويه هذيك الكريمه فغادي نضيف لها هذيك الشوكولا بيضاء هي والكريمه اللي خلطت الجيلاتين. صافي غادي نبقى نخدمهم حتى غادي يطلع لي هذيك الكريمه مزيان. صافي هنا من بعد ما طلعت الكريمه بالشكل باش بغيتها صافي هنايا غادي نحبس. صافي انا غادي ناخذ طبقه ديال لاجينواز اللي عندي غادي نسقيها بالماء يعني عفوا بالسيرو. السيرو فيه نص كاس ديال الماء اللي درت ونص كاس ديال سنيده ودرت فيه هذا البودر ديال الفاني اللي درت فيه يعني هكا بغيتو باش يجي منسم حتى هو بالفاني. وصافي هنا غادي ندير واحد غير كوش خفيفه بحال هكا خفيفه. هنا كاين خليط ديال الفويتين وشوكولا غيش وهذا هو البخليني ديال اللوز يعني كيعطي واحد المذاق زوين بزاف. هادو راه مخلطين. صافي هنا غادي ندور هنا الكريمه هكا في الجناب وغادي ندير واحد الكوش شويه خفيفه ديال الكريمه من الفوق. انا هنا اللي بغى يديرها قد الطبقه ديال لاجينواز فيكثر شويه الكريمه. اللي ما بغاش انا حيت ما تنكثرش الكريمه بزاف راه حتى الحلوه اللي كنت سبقت لي وهذا وشاركتها معكم حتى راه ما كثرش ليها الكريمه يعني كنحاول ندير غير شويه باش هكا ما يجينيش كثيره ثاني كاع بزاف. صافي هنا من بعد غادي ندير الطبقه الثانيه غادي نسقيها مزيان هكا بالسيرو. من بعد غادي ندير هنا غير طبقه ديال الكريمه فقط. صافي هنا صافي غادي نعاود نقادها مزيان. صافي غادي نضيف لها هذه الطبقه الثالثه صافي حتى غادي نكملها. صافي هنا تنقاد باش تجي سمك واحد. هنا راه غادي نسقي هذه بهاد هنايا غادي نسقيها ومن بعد غادي نقلبها. حيت الا تقلبات ما يمكنش غتسقيها هكا من الفوق بهذا الشكل هذا. صافي انا غادي نقاد ليها الجناب ديالها صافي وغادي غير نقادها مزيان وغادي نطلي لها شويه ندير لها شويه ديال الكريمه من الفوق. هنا دايره لها غير كل شويه خفيفه يعني ماشي مغليطاش بزاف ماشي ما جاتش عامره. صافي غادي ندير لها انا الجوانب ديالها هما غادي هذا نقادهم هكا بالكريمه. هنا غادي غير هذا نطليها ويعني غادي ندير لها الكريمه وفي نفس الوقت غادي نحطها غادي ندخلها للثلاجه واحد تقريبا ديك 20 دقيقه حتى 30 دقيقه حتى تشد شويه في راسها ومن بعد عاد غادي نعاود نقادها مزيان. بحكم انا ما عنديش السيبوره اللي كدور يعني اللي كتسهل هنا من كما كتشوف يعني يعني هكا تحاولوا تقادوا. هنا راه ممكن تخدموا بالمسطره ممكن تخدموا بالمثلثات يعني راه دابا كلهم راه تيخدموا راه بلا يعني الواحد بلا ما يكلف راسو انه بهاد مثلا هاد الدوزان هذا اللي ما عندوش. انا هنا من بعد ما كانت خرجت من بعد ما دازت ديك 20 دقيقه فراه خرجتها وكنحاول انني نقادها مزيان بهذا الشكل كما كتشوفوا تنعاودها باش تقاد ليا مزيان. هنايا من بعد غادي نخوي عليها داك الكلاصاج اللي سبقت وشاركته معكم يعني ديال الفيديو ديال البارح.
هنا اللي بغى الكلاصاج بيض فيدير ليه الكولورون، يعني البودر هذاك الكولورون يكون في البيض باش يجي بيض مزيان. انا ما درتوش ليه، خليته غير هكا بالشوكولا فقط. صافي هنا راه كنحاولوا نهزو داكشي اللي طاح لنا، كنحاولوا نهزو نخوي فوق منك باش تحاول لان تكون يكون عندها داك سميتو هذا الكراج يكون شويه شاد مزيان، هي باش تكون واحد الطبقه شويه غليظه. صافي هنا من بعد كنحاول نحيد لها دوك الزوائد اللي كيكونوا هكا نازلين من الجناب. هنايا كيبقى الخصير اللي بغى يدير لها اللوز يديرو فم كاسي محمر، اللي بغى يدير لها كاوكاو كيديرو. هي في الحقيقه بجوج كيجيو زوينين، حتى بكاوكاو كتجي زوينه. انا هنا راني درت لها الكاوكاو اللي درت لها. صافي هنا غادي نحاول اني غادي نديرها لها في الجناب كاملين. من هاد شويه الكريمه اللي كانت شاط ليا فغادي نحاول نوزعها بهذا الشكل باش غادي نشوف الا قداتني غنكمل، الا ما قداتنيش غادي نحبس. كنمشي بهذه الطريقه باش نشوف باش تجيني مقاده، باش ما نبداش غير بجهه واحده. المهم التزيين هذا تيبقى اسهل تزيين وتيبقى يعني خفيف ظريف وفي نفس الوقت كتجي لذيذه بزاف. صافي هنايا رشيت على شويه ديال هذا الكاوكاو ثاني من الوسط ديالها. انا اللي بغى يدير ليها الكراميل من الوسط يديروا لها، انا كنت غندير لها الكراميل ولكن فضلت انني ندير لها هكا تمشي كلها بهذا الشكل هذا. الناس تقدروا ديروا ليها الشوكولاته، تقدروا ديروا لها اي حاجه، المهم على حسب كل واحد شنو كيبقى الخصير ديال كل واحد على حسب الموجود ديال الواحد. صافي انا غندير لها واحد شويه ديال الكريمه هكا من الوسط باش ما تبقاش هكا غير خاويه. صافي فكانت الحلوه ديالنا هي على هذا الشكل هذا. انا نقطعها لكم باش تشوفوها كيفاش جات. هذه الحلوه جات على هذا الشكل هذا، فكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. وانا كما كتشوفوا كما قلت لكم يعني الطبقه ديال الكريمه كجات شويه رقيقه يعني ما جايش غليظه، فكنتمنى ان تنال الاعجاب ديالكم. وكنقول لكم ما تنساوش اخواني اخواتي من التعليقات ديالكم. وهنا كنبغي نشكر جميع المتتبعين وجميع يعني كاع اللي مشاركين في القناه ويعني اللي من المغرب وخارج المغرب. ومهم كالعاده دائما كنتمنى التوفيق ان شاء الله للجميع، وتنقول لكم الله يعاونكم وسنه سعيده عليكم، يعني الله يدخل عليكم الصحه والسلامه ان شاء الله، ويعني كل واحد فيكم باش كيتمناها. وكنقول لكم يعني باي باي، الفيديو اخر ان شاء الله.